السلام عليكم الاخوان. ها هو واحد الفيديو انا وخوتي. حراقه حراقه يوسف. جبل طارق راه هو اخويا يوسف. ها هو واحد مسقط الوالدين. والوالدة وصلت على خير وبخير. اسبانيا قدامكم يلا. ها هو واحد علاش قادين ما كاين غير البرا وزيد البرا. واحد الريفي والله الا بالكايف والله. التشات وريهم المغرب ها هو ما بقاش يبان لينا كاع. وعرفناها بياسه وجبناها. الوالدة سير الله يحفظك الله يعطيك الخير. لا انت ولا حبابي كاملين. واخا سي راكي ولدتي الراجل تبارك الله عليه. وامي وامي راني جنبلغ لك السلام وتهلا ليا في راسك. اخرين ان شاء الله نطلعوا. تهلا ليا في هذوك الخوت. نتمناو من الله. الله فيكم الوالدين. نتمناو من الله الله ييسر لينا. ها انت وليدك اموت فاش غادي ها. من 11 الليل وحنا نخبطو. دابا راه 8:08 وباقي علينا واحد 3 كيلومتر بحال هكا. ومن بعد نسلمو عليكم عاوتاني المهم. خلينا نعاونو الدراري في التقدام شوية.